شو باك حبيبي؟ ما بعرف. حياتي روحي، اللي شو باك يا عيوني؟ فضفض حياتي، إذا ما فضفضت بتختنق. ما في شي. لكان يا روحي خد حبيبي، خد لك شفة شاي بلكي بتروق يا حياتي. مسيك يا عيوني، من شو زعلان يا روحي؟ عم فكر جرب، مش عم. روحي هات الكاسة من ايدك يا حياتي، هلكتني. ايه شو بك؟ نرجع لإلك، انت باك شي روحي؟ لا دخيلك ما بني شي، منيح تمام.